شرطة مش عنده شيء، لا يضمن ولا يتعامل ولا يخش قسم شرطة لا نجيب لنا حق. انما مجلسنا مفتوح وحقنا هناخذوه، وفي نهاية المطاف هذا ان ما صارش بالحاجة اللي قلتوها هذا حاجة، احنا هنقدم استقالاتنا كلنا عشان تبقوا عارفين. في نهاية المطاف ان ما جابش حقنا هنستقيل وانا اول واحد. ما عنديش مشكلة. بس وانتهينا بالموضوع هذا، والموضوع هذا مشكلت لي لجنة وناء عليه الطلاق من البارح ما رقدت. امس في الظهر علمتها لحد وقت هذا عيني ما غمضتش في الحدث، حدث خطير واخطر من ما يكون. عمره ما صار حتى عند اليهود في فلسطين عليه الطلاق ما عمره صار. يضربوا فيه ما عطوا فيه جوا. ولا حدا نحن عليه ولا احمد المشايخ هذول كلهم زعيله. بالنسبة للمواقع التواصل الاجتماعي هذول عوي قاعدين في الشطبان اللي يريد يعيب خلى يعيب، احنا اللي عندنا عارفينه واللي في ارواحنا عارفينه وكل واحد معروف عند اهله. والسلام عليكم.